شلونكم؟ تعالوا خل ابدي وياكم واشوفكم هذا set الاستكان الزجاج اللي بهذا الجمال. طبعا الاستكان مالته قياسه كبير، وايضا الماعون شفاف، والماعون ايضا شفاف، كلش نازك ومرتب، متكون من ست قطع، وسعر ال set بلاش 8000 بس. طلعت ثلاجة اكريليك شفافة بهذا الجمال، فد كلش حلو وراح يفيدكم كلش هواي للخضروات او للفواكه، سعرها 2400، متوفر بعد هواي موديلات. set قصبة زجاج، شوفوا الجمال وشوفوا النزاكة، شفافة وبها وردايات ملونة، فد شي كلش cute وحلو، وسعر ال set 1000 دينار. ثلاث ملابس قياسها كبير وأيضا بها غطاء، ومن الداخل كلش واسعة وجدا قوية، متوفر بها أكثر من لون، وسعرها 9500. set كاسة فرفوري متكونة من سبع قطع، قطعة بالحجم الكبير، شوفوا شكلها شقد حلو، تلمع لمع، فد شي كلش نازك، وأيضا حبايبي وياها 6 كاسة بالحجم الأصغر، يعني قياس وسط، فد شي كلش حلو و set كامل، وسعره 10500. شكردان اكريليك شفاف، طبعا الاكريليك مالته جدا قوي والغطاء مالته خشن، متوفر بثلاث احجام، متوفر بالحجم الكبير سعره 2750، الحجم الوسط سعره 2400، والحجم الصغير ايضا سعره 2400. تقدرون تاخذون من كل قطعة وتسووا set كامل. بوري ستيل الاصلي كلش نوعيته زينة وشكله حلو، قياسه 1 لتر، ايضا بمصفي من الداخل، والمصفي تقدرون تشيلوه بهاي الطريقة، وسعره 7750. بخاخ مستمر بهذا الشكل مثل ما تشوفون، متوفر به أكثر من لون، وسعره 2400. حتى تتخلصون من الحشرات جبنا لكم قاتل حشرات على الكهرباء، طبعا كلش نوعيته زينة، قياسه حلو، وأيضا حبايبي بإضاءة، وسعره 3000 بس. set فطور متكون من 4 قطع بأشكال مختلفة، شوفوا الكياتة فد شي كلش حلو فيكة، سعره 2400. خل أشوفكم هذا الشكل الثاني، متكون من قطعتين فقط، اليد مالتهم خشب، وسعره 1400. بالإضافة حبايبي هذا ال set سكين الكيك اللي متكون من 3 قطع بأشكال مختلفة من جديد، هذا ال set الغلاية الكهربائية بايركس وياها قوري بايركس. أول شي أشوفكم الغلاية الكهربائية هذا الشكل، كلش نوعيتها زينة، قياسها 2 لتر، وياها القوري البايركس من الداخل بمصفي، طبعا تقدرون تستخدموه كل واحد واحد، او تقدرون تخلون القوري فوق الغلاية بهذا الشكل، فد شي كلش مرتب، وسعره 17.5. set مصفي متكون من 3 قطع بالشكل المربع، راح يفيدكم كلش هواي للخضروات او للفواكه، كيفكم حبايب، متوفر بيه اكثر من لون، وسعره 1000 دينار. كيلة شمشة وشفشير ستيل كلش قوية، بيها أكثر من شكل مثل ما تشوفون، واليد مالتها خشب، فد شي كلش نازك وحلو، وسعر القطعة 1400. رف منظفات 3 طابق بهذا الشكل، شكله كلش حلو، طبعا تقدرون تعلقوه، والطوابق مالته واسعة وكبيرة مثل ما تشوفون، وأيضا حبايبي ويا البراغي مالته، وسعره 8500. من بين هاي الكاسات خل أشوفكم هاي الكاسة الفرفوري، شوفوا شكلها شقد حلو، قياسها 4.5 إنش، وسعر القطعة 500 دينار. أشوفكم فرش الشعر، طبعا أول شي أشوفكم هاي الخشب اللي كلش نوعيتها زينة وكلش قياسها حلو، وهاي ال cute والنزاكة، شوفوا شقد حلوة، وهاي اللي جدا قوية، سعر القطعة 2400. وأيضا متوفر هذا الشكل اللي الجهة الثانية مالتها مراية، ومتوفر هذا الشكل مال أطفال اللي وياها قراصات مثل ما تشوفون، وسعر القطعة 1000 دينار. الدواسة اللي انتو حيل حبيتوها متوفر بيها أكثر من شكل وأكثر من قياس وبأسعار مختلفة، طبعا كلش أنصحكم بيها لأنه تمتص الماء، وأيضا حبايبي الجهة الثانية مالتها أبد ما تزحلق، سعرها 3000، ومثل ما قلت لكم متوفر بأكثر من قياس وبأكثر من أسعار. هاي شحن، طبعا الإضاءة مالته جدا قوية، متوفر بيه القياس الكبير، سعره 3500. وأيضا خل أشوفكم القياس الأصغر، سعره 2000 وربع. ومن الطابق الثاني تعالوا خل اشوفكم هاي الطاولة الجرانيت الاصلية، قياسها 24، طبعا زيتية مثل ما تشوفون، وايضا حبايبي بيها قاعدة حماية، وايضا جدا ثقيلة وبيها عمق، سعرها 8000 ومتوفر بيها اكثر من قياس. طبعا ما احكي لكم عن جمال هذا ال set ال glass الزجاج، جد حلو وفخم، شفاف، والاطار مالته باللون الذهبي. طبعا الاطار مالته طلاء ثابت، فشي كلش مرتب ونازك، متكون من ست قطع وسعر ال set 13.5. حافظة بقوليات شفافة والغطاء مالتها ملون، طبعا متوفر بها القياس الكبير ومتوفر بها القياس الأصغر، وسعر قطعة 1000 دينار، والغطاء مالتها متوفر.